السلام عليكم. عليكم السلام اغاد سيف، شوف الزبون شيريد. استاذي، اقول لك عادل علاو قاعد واحنا نشتغل، مو حكاية. شو يسوي؟ الموظفين نبي نشتغله، ما لنا شغل. بس ما يصير، علاو قاعد واحنا نشتغل. يلا يا حبيبي يلا. الله بالخير اغات، ايش تاكل حبيبي؟ نص بركة. اغات، انا اعلمك علاو. علاوي، بابا حلاوة. تعال خذ هاي الطلبيه لهاي الطاولة، يلا فضها. ماشي، تدلل. شنو هالمقابلات؟ كلها ملح، تعال اكل شلون؟ لا استاذ العزيز، لا تروح، الاكل يتبدل. اخي ما اريد، المقابلات متروسه ملح، الاكل شلون؟ ابو حلاوة، تعال. ليش هيك ابو سيف؟ ما تقولوا لي ليش؟ مقبلات كلها ملح، غير تدارون الزبون اللي يجيكم، ما يصير هيك. هذا ما منزل مقبلات، علاوي منزل مقبلات. شيلهن وسهل علاوي بساعة. هذا الزبون ناس المحفظة مالته، دخلنا ورط علاوي بيها. علاوي، ابو حلاوة. علاوي، الطلبيه اللي منزله كلها ملح. بس المقبلات انا مو انا اللي مسويهن، انا استلمت الطلبيه منك جاهزة وقدمت. تعال شيلين، تعال شيلين يلا. ها يابي، الله يساعدك، اعطيني مصرف. يتدلل بيه ابني، نسيت المحفظة بالمطعم. السلام عليكم. قبل شوي نسيت محفظتي على الطاولة. دلل استاذ العزيز، هسه يشوف لك الولد. ابو علاوي، علاوي. استاذي. يا ولد، الاخ قبل شوية طلع ونسى المحفظة هنا، شفتوها لو لا؟ هذا علاوي نزل المقبلات، وعلاوي شال المقبلات. علاوي، المحفظة يمك، جيبها. استاذي، بس ابو حلاوة هو اللي طاني انا وقال لي قدمهن، وهو اللي قال لي تعال شيلهن، وانا خذيتهن، ما ادري من المحفظة، الله شاهد. المحفظة عندك، جيبها ومش اطلع برا، ما لك شغل هنا بعد. استاذ علاوي ما له ذنب.